الناس اللي عندها انقطاع نفس بالليل وشخير عالي، الكلام هذا بدي احكيه لكل الناطقين واللي بيفهموا لغة عربية في الوطن العربي وفي فلسطين وفي اوروبا وغيره وغيره، في اي مكان كنت فيه. لو انت رحت لدكتور وشكيت له قلت له يا دكتور انا بشخر وبنقطع نفسي بالليل، وقال لك سبب المشكلة الانف وانحراف الانف، غير طوال. الانف بريء من هيك مشكلة. اللي مسؤول عن الشخير وانقطاع النفس بالليل الحلق والبلعوم والحنجرة. الأنف بريء من هذه الشكوى.